السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. عواشر مباركة تدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامه. مرحبا بكم فيديو جديد على قناة ام سلطان، قناة اللي بيع السلع المستورده من اوروبا، يعني سلعه ديال برا اللي كتكون مستعملة واللي كاين اللي كيكون فيها جديد، شي حاجة اللي نقية، شي حاجة اللي garantie، الخدمة خدام مزيان، كلشي خدام مزيان. اللي كنحطوا لكم راه كلشي خدام. مهم انا حاولت ندير لكم السلعة اللي جات جديدة دابا بشكل مفصل في الفيديو. كملوا معايا الفيديو حتى الاخير، وما تنسوش كيف العادة تتابعوا قناتي باش كيبقى يوصلكم اي جديد اللي كنحاولوا ديما نجيبوه لكم كل اسبوع ان شاء الله. المهم تابعوا معايا الفيديو وشاركوا، حاولوا تشاركوا القناة مع احبابكم وصحابكم. وبالنسبة للاثمنه، اثمنه راه قابله للتفاوض، يعني اللي بغات شي حاجة راه دوز عندي الخاص، غنقول ليها الثمن وديك الساعة نتفاهموا عليه، ماشي مشكل. غنبدا لكم بهاد les plaques électriques. كاين هذا la marque ديال ويربول كيف ما كتشوفوا معايا، ها هو النقا ديالو كيفاش داير، الشكل ديالو. هادو ب les boutons، يعني كيخدم بالبوطونات، راه خدامين بربعه. بالنسبة للخدمة انا درتو لكم دابا في الضو باش نتيستيه لكم. الا بقات هاد البوله شاعله كيعني بانه ما تقيسوش، راه باقي سخون، يعني راه ملي كيكون باقي سخون كيشعل كتكون باقي سخونة، راه كتبقى شاعله، يعني ما تقيسوش يقدر يحرقكم. انا غنجربو لكم. كاينه هادي ديال الاولى، ها هي راه خدامه فال niveau حتى ال niveau 6، كلهم فيهم حتى ال niveau 6. ها الاول، ها الثاني حتى هو خدام، هاد الفوقاني بوطونتو هي الثانية، ها هو كما كتشوفوا معايا. وكاين هاد الثالث حتى هو، ها هو. وكاين هاد الاخراني حتى هو، يعني كلهم بربعه خدامين باقي نقي، شي حاجة مزيانه الصراحة. حتى la marque راه هاد les marques راه معروفة وديال برا، يعني راه ماشي ديال البلاد، هما كلهم بربعه خدامين. المهم اللي بغاتو راه دوز عندي électrique الاخر كيف ما كتشوفوا معايا، la marque ديالو هذا ديال l'Italie، حتى هو راه باقي نقي. انا كنوريه لكم يعني كيفاش داير في الفيديو، يعني من الفيديو راه غتشوفوا النقا ديالو كيفاش داير. كندير لكم الفيديو نيت باش نقرب لكم السلعة تشوفوها كيفاش دايرة، يعني بالنسبة للناس اللي بعاد عليا وداك الشيء اللي ما يقدروش يجيو عندي، راه الفيديو كنديروا لكم خصيصا باش نوريكم السلعة كيفاش دايرة. درتو لكم دابا في الضوء، غادا نخدموا لكم، ها هو نحاول نخدم لكم بالواحد بالواحد. ها هو هذه ديال هاد الاولى، ها هي خدمات. الثانية بالنسبة لهاد ال H اللي كتطلع كتعني حتى هي باللي راه باقي سخون، يعني hot en anglais، يعني كتعني راه باقي سخونة. ها هي الاخرى حتى هي راه خدامه. مرة الثالثة شفتوها، الثالثة حتى هي راه هي الفوق خدامه. الرابعة، وفيه الساروت، يعني كتقدروا تفيكسيوه باش بلا ما يتورك عليه، يتفيكس على الحرارة اللي بغيتو. شي مثلا ما يبقى يتكليك على حتى حاجة، يتفيكس على هاد النمرة 9. المهم هاد الشكل ديالو كيف ما وريتو لكم، والنقا ديالو ها هو راه كتشوفوه كيف ما مبين لكم في الفيديو. عندنا هاد المقيلات كيف ما كتشوفوا معايا، هادو راهم جداد، يعني ما مستعملينش، ثقال وكرانيت، شي حاجة اللي زوينة الصراحة. فيهم الشراطي من هنايا، ثلاثة راهم جداد. باقيين هاد المقيلات اللي كيف ما كتشوفوا معايا، هادي راه حتى هي جديدة، الشكل ديالها هي كيفاش داير، غارقة طيفال، يعني هادو راه ما يلصقوا ما والو، حتى هي راه باقا جديدة. وكاينه هادي inox، هادي حتى هي في الغرق راه غارقة. كاين عندنا هاد ال aspirateur LG، la marque ديال LG، شي حاجة اللي واعرة الصراحة. فيها ال télécommande من هنايا، يعني من اليد ديالها كتقدري ديري على ال niveau اللي بغيتي. صراحة شي حاجة اللي زوينة، خدمة خدامه واعر، كتاسبيري مزيان كما كتشوفوا معايا، راه مازال نقية حتى هي، شي حاجة اللي زوينة. هاد l'aspirateur الاخرى، هادي la marque ديال بوش، حتى هي شي حاجة اللي واعرة، فيها النيفوات، يعني فيها كوسانات ولا les canapés، الزرابي، الارض. فيها ال Max. هادو كلهم هادو صراحة des aspirateurs واعرين، كي aspirيو زوين، الشكل ديالهم تا هو زوين، والنقا راه باقيين نقيين كيف ما كتشوفوا معايا. اللي بغات شي حاجة دوز عندي للخاص. كاينه هادي، هاد اللون الاخر او الشكل الاخر، هذا la marque ديال روينطا كيف ما كتشوفوا معايا، فيها ال minimum وال maximum بحال الاخرينات اللي دازو. حتى هي الشكل ديالها زوين، خدامه مزيان، كت aspirer مزيان. كاع هادو اللي كنصور لكم راه كلشي الخدمة، خدمة garantie، يعني شي حاجة اللي خدامه مزيان. ندير لكم هاد الشكل الاخر كيف ما كتشوفوا معايا، هي la marque ديالها فورزا سبيريا بولتي، شي حاجة اللي واعرة حتى هي صراحة، كت aspirer واعر، خطيرة الصراحه، شي حاجة اللي زوينه. كلهم الصراحة زوينين، كي aspirer زوين. كيف قلت لكم الخدمة راه خدامين كلهم، الشكل ديالهم ها هو، النقاره ما نهضروش عليه، راه كيف ما كتشوفوا الحاجة كيف ما مباشره، يعني راهم نقيات. فيها حتى هي ال minimum وال maximum. واللي بغات شي حاجة راه دوز عندي الخاص توريني داكشي اللي باغا ومرحبا. كاين هاد الشكل الاخر ديال ال aspirateur، حتى هو راه la marque ديال روينطا كيف ما كتشوفوا معايا، حتى هي راه مازال نقيه، الخدمة راه خدامه مزيان، كلشي خدام الصراحة. هادشي كيف كنقول لكم السلعة راه كلها garantie خدامه. هاد les aspirateurs هادو rechargeables، يعني sans câble كيف ما كتشوفوا معايا. كاينه هاد mini aspirateur، هادي حتى هي راه rechargeable، ها هو الشكل ديالها بال chargeur ديالها. كاينين الاخرين ها هما كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالهم، بثلاثة فيهم كيكونوا فيهم الشطابات لتحت كيدوروا، يعني ثلاثة ها هما. ها الشكل ديالهم كيفاش داير، باقيين نقيين، كيشدوا ال charge، شي حاجة مزيانه. هذه حتى هي فيها هاد الصغيرة كتحيد، الا بغيتو تستعملوها بوحدها، يعني بالنسبة للقناة ولا شي حاجة تحيد وتركب. la marque ديال سيلفر كريست. تتبغيو نعطيك كول. كاينين هادو ها هما، المهم راه باقي نقيين، خدمة خدامين مزيان، rechargeable، شي حاجة اللي مزيان. ندير لكم هاد ال vapeur، هذا هو اللي كيحيد الطبايع من الزرابي، يعني بحال كيعقم، كينقي الزرابي من الطبايع، les canapés، اي حاجة، ال inox، يعني اي عندك شي طبعه صعيبة تحيد كيتضرب بال vapeur هذا، يعني كيخدم بال vapeur. فيه هذا الراس الصغير اللي كيف ما كتشوفوا معايا ديال اي حاجة، ها هو فيه هنا حتى هو ال minimum وال maximum من هنايا، فيه ال on وال off من هنا، كيخدم بحال هكا. هذا تقريبا باقي جديد، غيكون مستعمل قليل بزاف، باقي يعني باقي نقي. كاين هذا ديال الزجاج، يعني كينقي حتى الزجاج وداكشي، هذيك الشطابه ديال الزرابي ديال كلشي، les canapés، اي حاجة مهم تقدري تعقميه بها، تقدري تنقية بها، يعني اي حاجة كيحيد اي حاجة. الا بغيتو تبحثوا عليه دخلوا ديروا غير vapeur، nettoyeur vapeur، وغادا تشوفوا يعني اشنو كيحيد وشنو كيقدر باش اشنو تقدروا ديروا به. شي حاجة اللي مزيانه الصراحة، هادو زوينين. وهاد البانينيات كيف ما كتشوفوا معايا، هادو راه ثلاثة بانيني شوايه مازال نقيين، حتى هاد الصغيرة راها بانيني شوايه، يعني تقدروا تستعملوها بانيني ولا تقدروا تستعملوها شوايه، هي الحجم ديالها كتقدر تهز لكم طاكوس واحد كبير. هنا هادي هي، كاينه هادي حتى هي كيف ما كتشوفوا معايا راه مازال نقيين، الخدمة راه خدامين مزيان. اللي بغات شي حاجة دوز عندي للخاص. هاد hachoir la marque ديال مولينكس كيف ما كتشوفوا معايا، معاه les accessoires ديالو. بالنسبة للقطاعات الخضراء كاين في هاد الشكل، كاين الموس ديالو حتى هو، ها هو راه راكب، الخدمة راه خدام مزيان، شي حاجة اللي زوينة. كاين هاد الشكل الاخر حتى هو نفس la marque ديال مولينكس ماستر شيف électronique، شي حاجة اللي زوينة الصراحة ديال l'Italie. هادو راه original، يعني شي حاجة اللي ماركة زوينة، باقي نقي حتى هو راه بالموس ديالو، الشكل ديالو حتى هو زوين، والحجم ديالو راه كبير ما صغيرش كما كتشوفوا معايا كيف موضح لكم في الفيديو. هاد الهاشوارات الاخرين روبو، هادو راه شي حاجة تا هما واعرة، ثقال، كيطحنوا كلشي، راه شي حاجة زوينة. la marque ديال كروبس كما كتشوفوا معايا، خدمة خدامين مزيان زوينين مع هاد اللعيبة ديالو فيها حتى العبار. كاين هاد ال hachoir الاخر روبو، كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالو، ها هو la marque ديال روينتا، فيه 10 les vitesses، باقي نقي حتى هو بالموس ديالو لداخل، حتى هو كيطحن مزيان. فيها الشكل ديال ال bouton الا بغيتي تحلية توركي على هذا، ها هو باقي نقي حتى هو، الخدمة خدام ناضي، شي حاجة اللي زوينة. حاولت هنايا نجمعهم لكم في مجموعين دقه واحدة باش تشوفوا الاحجام ديالهم والاشكال ديالهم. هما كيف ما كتشوفوا معايا في هاد Moulinex، يعني الطحانه la marque نيت ديال Moulinex، كيف ما كتشوفوا معايا راه مازال نقية، الخدمة راه خدامه مزيان، شي حاجة اللي مزيانه. ها الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا. المهم اللي بغاتها راه دوز عندي للخاص. بالنسبة للوليدات الصغار كاينين هاد الكراسة ديال الماكلة كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالهم. كاين هذا ها هو راه باقي نقي، هذا راه يعني فيه les niveaux ات، كيهبط ال niveau كيهبط، وحتى الكرسي الا نعس لك مثلا ال bébé ولا شي حاجة كتكي الكرسي. كاين هذا ما تيهبطش، هذا هو الطول ديالو، هادو كيكون fixe بحال هكا الطول ديالو باش ما كتشوفوا معايا. كاين هاد الكرسي ديال Maxi Cosi ديال الطوموبيل، فيه حتى هاد الدراكه ديال الشمس، وفيه هادو حتى هما مزيانين على قبل راس ال bébé، حتى هما كتهبط وكتطلع على ال niveau اللي بغيتو. وكاينه هاد ال Rolex كما كتشوفوا معايا، كاينه هاد ال Rolex حتى هي مازال نقية. المهم كيف ما كتشوفوا معايا السلعة راه مازال نقية، شي حاجة اللي مزيانه. اللي بغات شي حاجة راه دوز عندي الخاص ونقول ليها الثمن.